الحمد لله العلي الكبير العليم الخبير مجير المستجير ومغني الفقير وجابر الكسير وميسر كل أمر عسير. أحمده على كل نعمة أنعم بها علي أو على أحد من خلقه، وأصلي وأسلم على رسوله ونبيه محمد السراج المنير والبشير النذير، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر الكبير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المؤمنون، ينبغي للمؤمن أن لا تهتز ثقته بالله، وأن لا يتزعزع يقينه بالله مهما جرى عليه من أحداث الدنيا المؤلمة، بل إن الذي يعرف الله حقيقة المعرفة لا تزيده حوادث الزمان إلا ثقة بربه وحسن ظن به. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدر دمه وترصد المكافأة لمن يقبض عليه، ويخرج من بلده في حر الظهيرة مختفيا عن الأنظار، ويختبئ في غار ضيق مظلم، ولم تهتز ثقته بالله. فعن أبي بكر رضي الله عنه قال: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم وأنا في الغار: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فقال صلى الله عليه وسلم: ما ظنك يا أبا بكر؟ ما ظنك باثنين؟ الله ثالثهما. وهذا موسى عليه السلام لما تبعه فرعون وجنوده حتى أقبلوا على البحر، واقترب منهم جيش فرعون، وانعدمت أسباب النجاة وتحققت أسباب الهلاك، أظهر ثقته بالله وأحسن ظنه به. قال تعالى: فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال: كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر، فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. فمن أحسن ظنه بالله كان الله عند ظنه، ومن عظم توكله على الله كفاه الله ما أهمه، ومن قويت ثقته بالله كانت عاقبته إلى خير. وهذا نبي الله يعقوب عليه السلام لما فقد يوسف وأخيه كان يحسن الظن بربه سبحانه. قال الله عز وجل، قال الله عنه: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فأحسن ظنك بالله أيها المسلم، أحسن ظنك بالله، وتيقن أن الله يعطي العبد على حسب ظنه بربه. فعن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي، إن ظن بي خيرا فله، وإن ظن بي شرا فله. والمعنى: أعامله على حسب ظنه بي، وأفعل به ما يتوقعه مني من خير وشر.
فمن ظن بالله خيرا فله الخير، ومن ظن بالله شرا فله الشر. وقال صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي، فإن ظن بي خيرا فله الخير، فلا تظنوا بالله إلا خيرا. فلا تظنوا بالله إلا خيرا أيها المسلمون، واعلموا أن الله قريب، وأن فرجه قريب، وأنه يسمع الشكوى ويرحم الضعيف ويجبر المنكسر ويشفي المريض ويقضي الحاجة ويفرج الكربة ويؤمن الخائف ويعطي المحتاج ويجيب الداعي، وخيره كثير، وفضله واسع، وعطيته جزلة، فهنيئا لمن كان حسن الظن بربه عز وجل. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: والله الذي لا إله غيره ما أعطي عبد مؤمن شيئا خيرا من حسن الظن بالله عز وجل. والله الذي لا إله غيره لا يحسن عبد بالله الظن إلا أعطاه الله ظنه، ذلك أن الخير بيد الله سبحانه. فما أحوجنا إلى إحسان الظن بربنا سبحانه الذي هو أقرب إلينا من آبائنا وأمهاتنا. ما أحوجنا إلى أن نشكو همومنا إليه، وأن نعتمد في قضاء حوائجنا عليه، وأن ننطرح بالدعاء بين يديه، فهو الذي بيده الخير كله. وأما الناس فلا ينفعون ولا يضرون ولا يملكون لأنفسهم موتا ولا حياة ولا نشورا. قال صلى الله عليه وسلم لابن عباس رضي الله عنهما: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. قال الأحنف بن قيس: شكوت إلى عمي وجعا في بطني فنهرني وزجرني، ثم قال: يا ابن أخي، لا تشكو إلى أحد من الناس، فإنما الناس رجلان: صديق تسوءه أو عدو تفرحه. لا تشكو إلى مخلوق مثلك لا يقدر على دفع البلاء عن نفسه، ولكن اشكو إلى من ابتلاك فهو قادر على أن يفرج عنك. يا ابن أخي، إحدى عيني هاتين ما أبصرت بها سهلا ولا جبلا من 40 سنة، وما أطلعت على ذلك امرأتي ولا أحد من أهلي. فالأمور بيد الله، والمتصرف هو الله، والمدبر هو الله، ومن أحسن ظنه بربه كان الله عند ظنه. فلا تظنوا بالله إلا خيرا، واعلموا أن حسن الظن عبادة يتقرب بها إلى الله. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. فاللهم ارزقنا حسن الظن بك، وزدنا توكلا عليك، ولا تكلنا إلى أحد سواك. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الإخوة في الله، الدعاء عبادة عظيمة، وثمرته مضمونة، وربحه حاصل، ولا يخسر أبدا من تعلق بالدعاء وأكثر منه. قال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى 3:
إما أن تعجل له دعوته، وإما أن يدخرها الله له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. قالوا: إذن نكثر يا رسول الله؟ قال: الله أكثر، الله أكثر. فعليكم بالدعاء إخواني في الله، أكثروا من الدعاء، واسألوا الله من فضله، ارفعوا إليه حاجاتكم، واعرضوا عليه مسائلكم، وأيقنوا بالإجابة ولا تستبطئوها، واعلموا أن الله قريب، وخيره قريب، وإجابته قريبة. قال سبحانه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. قال ابن القيم رحمه الله: إن من أنفع الأدوية الإلحاح بالدعاء. إن من أنفع الأدوية الإلحاح بالدعاء، وهذا يشمل الدعاء بالرزق، والدعاء بالشفاء، والدعاء بقضاء كل الحوائج التي يحتاج إليها الناس. إن من أنفع الأدوية الإلحاح بالدعاء، والله سبحانه وتعالى لا يخيب من سأله ولا يرد من وقف ببابه. أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، ومدمن القرع للأبواب أن يلج. وإن على المسلم أيها المسلمون أن يعتني بأوقات الإجابة، أن يعتني بأوقات الإجابة، وأن يجتهد فيها بالدعاء ولا يغفل عن استثمارها. وهذه أيها المؤمنون بعض المواطن التي يستجاب فيها الدعاء، نذكر بها أنفسنا وإياكم، لعل الله جل وعلا أن يعيننا وإياكم على استثمارها بالدعاء والإلحاح على الله جل وعلا والانكسار بين يديه. الموطن الأول من مواطن إجابة الدعاء بين الأذان والإقامة. قال صلى الله عليه وسلم: إذا نودي بالصلاة فتحت أبواب السماء واستجيب الدعاء. وقال صلى الله عليه وسلم: ثنتان لا تردان أو قلما تردان: الدعاء عند النداء وعند البأس، حين يلحم بعضهم بعضا، يعني في الحروب. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. الموطن الثاني من مواطن إجابة الدعاء الثلث الأخير من الليل. قال صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. وقال صلى الله عليه وسلم: يهبط ربنا إلى السماء الدنيا فيقول: ألا سائل فيعطى، ألا داع فيستجاب له، ألا سقيم يستشفي فيشفى، ألا مذنب يستغفر فيغفر له. الموطن الثالث من مواطن إجابة الدعاء وقت السجود، حين يخر العبد بين يدي ربه جل وعلا ساجدا. قال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. وقال عليه الصلاة والسلام: فأما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. الموطن الرابع من مواطن إجابة الدعاء أدبار الصلوات الخمس قبل أن يسلم المصلي من صلاته، وهذا من أعظم ما تستجاب فيه الدعوات. فعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟ يعني يسمعه الله ويستجيبه. قال: جوف الليل الآخر وأدبار الصلوات المكتوبات. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في أدبار الصلوات قبل أن يسلم اجتهادا عظيما في الدعاء، وقد علم أصحابه جملة من الأدعية العظيمة يحسن بالمسلم أن يحفظها وأن يدعو بها. الموطن الخامس عصر يوم الجمعة. قال صلى الله عليه وسلم: يوم الجمعة 12 ساعة، فيها ساعة لا يوجد مسلم يسأل الله فيها شيئا إلا أعطاه إياه، فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر. فألحوا على الله واسألوا الله وأحسنوا ظنكم بالله، لأنه ليس هناك إلا الله، ولا معين إلا الله، ولا قادر إلا الله، ولا مدبر إلا الله.
ولا متصرف إلا الله. من استعان بغير الله في طلب فإن ناصره عجز وخذلان. من يتق الله يحمد في عواقبه ويكفه شر من عزوا ومن هانوا. فاشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم حسن الظن به، وأن يزيدنا وإياكم توكلا عليه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم خذ بنواصينا لما يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا لك طائعين، اللهم اجعلنا من الصادقين الصالحين المخلصين المصلحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا يا حي يا قيوم. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في جلستنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة، لا سقيا هدم ولا عذاب ولا غرق. اللهم اسق عبادك وبهائمك وأحيي بلدك الميت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا ولا تحرمنا. اللهم لا تجعلنا من القانطين ولا تجعلنا من اليائسين. يا من خزائن كل شيء بيده، يا رحمن يا رحيم، يا ذا العزة والجلال، يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.